السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أيمن بكويت. اليوم يا شباب راح أصور مقطع جديد حلو. المقطع راح يكون عبارة عن الله يقطع ريجك عماد. يا جماعة شوفوا بس ساعك شباب طيبين، خربت ام الدنيا يا رجال. المقطع راح يكون عبارة عن سلسلة بالمختصر، تكون عبارة عن فيديوهات قصيرة خلينا نحكي مدتها 5 دقائق، هتكون بس اشياء بالمختصر فيها شغلات معينة او اعطيكم والله رأيي في شغلات معينة. المقطع راح يكون اليوم عن تطبيقات لازم تكون بجوالك حلو، يعني لازم تكون منزلها بجوالك سواء اندرويد سواء اي او اس، ايا كان النظام اللي عندك وكان تليفونك المهم يكون موجود. اليوم طبعا راح نحكي عن 3 تطبيقات ضروري تكون عندك. التطبيق الاول راح يكون اسمه معروف طبعا، معروف لا يعرف، اللي هو تطبيق اسمه بنترست، وعباره عن تطبيق اي صوره بتخطر في بالك تلاقيه في التطبيق. شو ما كانت الصوره، سواء صوره انمي، صوره فيلم، صوره تستخدمها مونتاج، حتى موجوده خلفيات تليفون، خلفيات حتى خلفيات لابتوب وكمبيوتر موجوده. تخيلين يعني هو بالعاده يعني اغلب الاشياء اللي فيه تلاقيها خلفيات جوال، شغلات زي هيك، فيها التليفون يعني وهيك. برضه في بالتطبيق فيديوهات متخيلين يعني زي تيك توك، قلب هيك فيديوهات تيك توك، في طبعا كسر حساب تحط على لايكات، كومنتات اذا بدك كمان. تطبيق كثير حلو، يعني انا كل ما انزلق بصوره اي صوره تخطر ببالك حرفيا بلاقيها. اوريكم مثال هسه بحطه، اوريكم مثال شوفوا كيف. هسه انا راح اقلب بحطه بخلفيات انمي حلو، هي شوفوا طلع لكم خلفيات انمي زي ما بدك كيف اكتب والله مثلا بدك تنزل صوره انه انت مثلا خلينا نحكي بالطبيعه، او اكتب صور طبيعه شوف بيطلع، فحرفيا اي شيء موجود. فصراحه تطبيق كثير بنصح فيه، اذا مش منزله لازم تنزله اليوم. اي خلفيه اي شيء يكون عندك صوره معينه بتلاقيها في هذا التطبيق، طبعا مجانا، اهم شيء انه مجانا. طبعا بشكركم على التفاعل، الفيديو نزلته يوم السبت كان تفاعله كثير عجبني ما شاء الله، 130 مشاهد، هذا طبعا اخر شيء 21 لايك، الاشتراكات زادت 10 مشتركين، فشكرا من القلب. بس وصلنا يمكن 35. ان شاء الله بعد الفيديو لازم نوصل، نحاول قدر الامكان نوصل 200 مشترك ونشوف المقطع في كل مكان، وان شاء الله يا رب بدي هذا المقطع وصل نفس الشيء 20 لايك انا راضي بكون مبسوط. خلينا نكمل. التطبيق الثاني معنا راح يكون اسمه دولينجو. طبعا تطبيق كثير ناس بيعرفوه بس مش الكل، تطبيق كثير معروف بالتعلم اللغات، تعلم والله لغه مثلا حاب اجى على بالك تتعلم لغه اسبانيه، اميغو سي حابين تتعلم لغه اسبانيه، هذا برنامج اسباني، تركي، كاردشم، اللي بدك اياه كل اللغات موجوده، سواء تركي، فارسي، الماني، اسباني، انجليزي اللي هو اهم شيء، وكثير الناس نفسها تتعلم انجليزي ومش عارف من وين في تطبيق كويس هيك علمهم انجليزي. فبنصحكم كثير بهذا التطبيق، استخدامه كثير سهل مبسط. راح اورجيكم مثال هلا تشوفوا كيف. تطبيق كثير سهل تقدر تستخدمه زي ما بدك. حط هاي مثلا هون بدي احط لغه تركيه حلو، اي طبعا التركي ما بكون فيه عربي، بكون من تركي لانجليزي مثلا، فحسب اللغات اللي بكون تدعمها. يعني هو بكون عباره عن لغتين مع بعض على اساس ايش؟ انه تقدر تتعلمها انه هاي مقابلها. فالتطبيق كثير منيح وكثير معروف اصلا، وكثير ناس عملوا له اعلانات. طبعا هذا الفيديو ما في اعلانات، هاي الفيديوهات انا بحكي لكم باستخدام الشخصي للفيديوهات، كثير بستخدمها وكثير مفيده وكثير فادتني انا شخصيا، فبنصحكم كثير فيها. وننتقل للتطبيق اللي بعده. التطبيق الاخير اللي معنا في هذا اليوم اللي راح يكون اللي هو اسمه بيكسار. تطبيق كثير حلو بنصحكم فيه، يعني انا كل صور مقاطع اليوتيوب حرفيا بستخدمه، يعني كثير منيح. اي تعديل صوره بخطر ببالك، حتى خلوا فيه حاليا خدمه ذكاء اصطناعي، خدمات ثانيه كثير. تطبيق ممتاز. طبعا تطبيق في منه كثير اجزاء بتكون مدفوعه، لازم تسوي زي اشتراك او شيء عشان تقدر تاخذ الاستيكرات معينه واشياء زي هيك. التطبيق حتى لو انك تشتغله بشكل مجاني كثير منيح، بساعدك في تعديل الصور، حتى في تعديل فيديوهات حسب ظني، تستخدم صور كثير حلوه للتعديل، فلاتر، فوكس، شغلات زي هيك. كثير بنصحكم فنزلون ضروري. طبعا معروف يعني كثير معروف، احسن من احسن تطبيقات لتعديل الصور في الجوال. يعني تخيل فيك تحكي زي فوتوشوب بس للجوال زي هيك، كيف حتى القص، الفوكس، في مؤثرات زي HDR كثير منيح، بنصحكم كثير فيه. وهدول بالنسبه لي هدول احسن 3 تطبيقات يعني نزلهم، من كل واحد في مجاله طبعا، يعني من ناحيه تعديل صور بيكسار، من ناحيه صور بدي صور مجانيه بشكل جوده عاليه وهاي بنترست. عندك اللي هو التطبيق الثالث اللي هو تطبيق دولينجو اللي هو تعليم اللغات. وهذا يعني كان فيديو بسيط نشرح فيه عن التطبيقات المهمه في الجوال. ان شاء الله راح اصير اسويها اذا عجبتكم، راح اسوي اكثر من جزء. التطبيقات الثانيه في تطبيقات ما حخليها معروف كثير بس هي فعليا كثير منيحه وانا بستخدمها او استخدمتها قبل، فراح انصحكم فيها. وبس والله كان مقطعنا. اتمنى اذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك على الفيديو وتشتركوا في القناه. اهم شيء خلينا نوصل 200 مشترك في اقرب وقت، و سي يو في المقطع الجاي ان شاء الله. انتظروا مقطع من الخميس. السلام عليكم.